الحقي هاتي الطماطم قبل ما تغلى وتعالي نعمل اجمل صلصه في البيت. شايفين شكلها خطير زي اللي جاهزه واحلى كمان، وكمان من غير مواد حافظه. اول حاجه بنقطع الطماطم بنغسلها كويس وبنحطها في حله من غير نقطه ميه، هي بتنزل الميه اللي فيها بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. كده خلاص استوت. اول ما الاقي القشره كده فصلت عن اللحم بتاع الطماطم كده استوت. هسيبها تبرد شويه وهضربها في الخلاط وهبدا اصفيها بمصفى ضيقه بالشكل اللي انتوا شايفينه ده، لغايه اما يطلع معايا البذر والقشر اللي احنا مش عايزينه في الصلصه خالص بالشكل ده. طبعا هتصفي كويس جدا، هيوصل معاكي المرحله دي. هضيف عليها بقى معلقتين كبار من السكر ومعلقتين من الملح، وهنزل عليهم ب3 معالق كبار من البابريكا الحلوه اللي هي الفلفل الاحمر مطحون، وهرفعهم على النار لغايه ما يتقلوا معايا بالشكل ده. بعدين بقى هنجيب البرطمانات الازاز معقمه بتاعتنا وهنصب فيها الصلصه زي ما انتم شايفين بالشكل ده. شايفين شكلها حاجه كده جميله، وشايفين القوام لازم تسيبوها على النار تتقل بالشكل ده. كل سنه وانتم طيب.